الأصدقاء، هذا الجزء الثاني ديال Rise. في الفيديو الأول شرحت لكم جميع المراحل كيفاش تفتحوا ال compte في Rise وتاكتيفيو ال compte ويكون واجد باش تستقبلوا فيه المدفوعات ديالكم. كنظن داك الفيديو كان فيه كلشي مشروح، كان واضح. كان الفيديو الوحيد اللي خصك باش تفتح compte Rise راني درتو، ولا كنتي مازال ما شايفوش فنخلي لك ال lien في ال description، سير شوف الفيديو وفهم كيفاش نفتحو Rise وعاد اجي تفرج على الفيديو هذا. اذا في هذا الفيديو هذا الهدف منه هو غادي نوريكم كيفاش غادي نديرو السحب من Rise ل Binance او ال plateforme اخرى. المهم اي plateforme ديال الكريبتو كيما كانت تقدروا تسحبوا الفلوس ليها. فما عليكم غير تركزوا معايا وتفتحوا دماغكم. هذا الفيديو هذا بوحدو راه كافيكم باش تفهموا. اذا الاصدقاء، Rise كتكون عندنا بهذا الشكل. عندي حاليا فيها 358 دولار. نجي نهبط لتحت فغادي نشوف شكون اللي مصيفطها لي. فباهية Education Service اللي هي Earn to Trade. هكا كطلع عندكم فاش كتسحبوا من Earn to Trade، كطلع عندكم بهاد السمية هادي. فما علينا، هذا موضوع اخر. اذا فانت باغي تسحب هاد 358، فشنو غادي دير؟ فغادي تجي لعندي تكليكي على withdraw. انا déjà كانوا عندي هنايا الطرق ديال السحب، فحيدتهم، حيدت كلشي باش يطلع ال compte بحال الا راه جديد، باش هكا نشرح لكم كلشي من الاول. اذا فهنا كاين ثلاثة د الحوايج، كاين ال USDC ال Coinbase اللي عندهم هاد ال plateforme ديال الكريبتو، وهنايا غادي تصيفطوا لل bank transfer للبنك ديالكم. وهنايا blockchain wallet، فتيقصدوا اي wallet كما كانت ديال اي plateforme او ديال اي منصة لا مركزيه، المهم wallet. اذا حنا غادي نستعملوا الخيار الثالث. اذا كطلع عندنا بهذا الشكل. ف كاين ال USDT، كاين ال USDC، كاين هذا ال Arbitrum. لا ما غاديش نستخدموا ال Ethereum، انما غادي نستخدموا ال Arbitrum. غادي نستخدموا ال USDT. فانتم من الافضل تبعوا هادشي اللي غنختار انا، اختاروه حتى نتوما باش هكا ما ديروش الغلط وما يمشيوش لكم فلوسكم. فللتوضيح، الا في حال تما درتي شي غلط راه كاين احتمال الفلوس ديالك غادي يمشيو لك. فغادي نختاروا Arbitrum USDT. فتطلع عندنا بهذا الشكل هذا. فهنا name of your account، فهنا تيعطوك تيقولوا لك سمي شي سميه، هنا تدير السمية اللي بغيتي. فعلى سبيل المثال انا غادي نسميه Redot Pay. في الخانة الثانية فين خاصنا نركزو مزيان وما خصناش نغلطو. هنا كتبين لنا Arbitrum address، اذا خاصنا l'adresse ديال واحد ديال ال Arbitrum وتكون العملة USDT ماشي USDC. غادي تجيو ل Binance، تقدروا تدخلوا من التليفون ماشي ضروري من ال PC. Binance ديالي هي Moroccan Trader. ها هو ال ID اللي بغى شي واحد فيكم يصيفط لنا شي حاجة في سبيل الله. كنضحك معكم الاخوان. فغادي نجيو لل deposit. فغادي نجيو لهنايا. اذا هنا غادي نختاروا العملة اللي بغينا، فغادي نكتبوا USD هي هادي. هنا نختاروا ال USDT. فهنا sélectionner un réseau، un réseau كيقصدوا l'adresse اللي هي هادي. فحنا قلنا بغينا Arbitrum address، فغادي نبركو هنا وغادي نقلبوا عليها. ها هي Arbitrum، شفتوها Arbitrum 1 هي هذا الاخوان. غتركزوا وغتختاروا هادي. ماشي شي واحد فيكم يختار TRX او ولا ال Polygon، فراه فلوسك غادي يمشيو لك. غتختار Arbitrum 1. فهنا تيقول لكم بلي رد البال، راه l'adresse ال Arbitrum كتسالي بهاد الحروف هادو. صافي، تقول لهم OK. اذا هذه هي l'adresse ديالنا اللي تنديروا لها هكا، تنكوبيوها وغادي نجيو غادي نحطوها هنايا. اصدقائي، انا ما بغيتش نسحب ال Binance، انا بغيت نسحب ال Redux Pay. Redux Pay هي واحد ال plateforme او واحد البنك الكتروني اللي كدوز ديال الكريبتو، وداك الكريبتو كتقدر تشري به اونلاين اي حاجة كما كانت. فهما كيعطوك واحد البطاقة افتراضيه. فهذا واحد الشرح بسيط. انا راه déjà درت لكم فيديو خاص ب Redux Pay، راني لايحو في la chaîne ديالي، فغتلقاوه في ال description. اللي بغى يفتح compte معاهم، فراني شرحت لكم كيفاش من A حتى Z. فعندهم جوج ديال الانواع ديال les cartes، عندهم ديال 10 دولار وعندهم ديال 100 دولار. فهذه ديال 100، هذه physical card، هذه كيصيفطوها لك حتى للدار، تقدر تشري بها اونلاين وتقدر تيري بها من ال guichet. هذه واحد الحاجة اللي واعره، يعني الكريبتو غادي دوز الكريبتو لهنا، ومن هنا تقدر تيريه غير من ال guichet. هذه ديال 10 دولار هي اللي عندي. هذه ما كيصيفطوهاش ليك للدار، هذه كتكون عندك غير هنايا في l'application، فكتقدر تشري بها اونلاين. فما عليناش، انا هذا الشيء درتو في فيديو بوحدو وشرحته بوحدو، الفيديو في ال description، تفرجوا وفتحوا compte الا بغيتوه، راه غينفعكم وغادي يكون هو الحل ديال ال dotation. اذا انا بغيت ندوز الفلوس لل Redux Pay، ما بغيتش ندوز ال Binance. الا انت باغي دوز ال Binance، فهاد المراحل غتهز هاد l'adresse، بعد ما تبقى هاد المراحل غادي تحط l'adresse هنايا وغادي تجي غدير add wallet. فانا غادي نجيب l'adresse ديال Redux Pay غنحطها هنا بعدا. اذا فالطريقه سهله، فتنكليكي على wallet، غنكليكي على deposit، غنختار USDT، نفس المراحل بالضبط. غادي نجي هنا غادي نختار ال network اللي بغيت، اللي هي هادي USDT Arbitrum 1، بحال Binance بالضبط. ها هما عطاوني l'adresse، فغادي ندير ليها copier. اذا l'USDT Arbitrum 1. اذا هنا غادي ندير انا l'adresse اللي هزيت من Redux Pay، ماشي اللي هزيت من Binance. فبحال بحال نتوما فين ما بغيتو دوزو فلوسكم تهزو l'adresse من اي plateforme كيما كانت، ماشي ضروري Binance، ماشي ضروري Redux Pay. اذا غادي نديرو add wallet. فهنا تيقولوا لك باللي تاكد مزيان بلي ال wallet صحيحه، الا مشاو لك فلوسك راه ال support ما يقدرش ينفعك. صافي، نديرو continuer. اذا الاصدقاء، موراها مباشرة خاص تطلع عندكم بهذا الشكل هذا. فغادي نطرق معكم لواحد الموضوع دغيا دغيا، وهو انهم خاصكم تكونوا عارفين باللي راه ممنوع انك تكون داير واحد l'adresse اكثر من compte ديال Raiz. يعني على سبيل المثال، فانا هاد l'adresse هادي ديال Redux Pay فما جيتش ودرتها هنا بالعاني. علاش ما بغيتش ندير ديال ال Binance؟ لانني déjà داير l'adresse ديالي ديال ال Binance، دايرها في واحد ال compte اخر ديال Raiz، اللي compte Raiz ديال واحد الصديق ديالي. فإلا جيت درت نفس l'adresse حطيتها في Raiz ديالي، شنو غادي يطرا؟ اوتوماتيك غادي تبلوكا ليه Raiz ديالو وديالي انا، خصنا نكونتاكتيو ال support وغادي يقولوا لينا بلي راه ممنوع، غادي ممنوع ديرو adresse وحده في كونطات مختلفين. ف تتولي داخل معاهم في ال vérification، في الهضره، في واحد 10 ايام ديال الهضرة وانت وزهرك. يقدروا يطلقوا لك رايز، يقدروا يخليوها لك مبلوكي. فالنصيحه هي هاد: دخلتي واحد l'adresse في ال compte ديالك رايز، فما تعاودش تحطها في شي رايز واحد اخر. الا كان عندك رايز اخر فدير ليه adresse ديالو بوحدو. اذا نتمنى تكون هذه القضية مفهومه مزيان. فلقيت واحد السيد اللي معروف في يوتيوب، اللي معروف في الناس في ال futures، فقال هذه المعلومة بالغلط. هو قال بلي تقدروا ديروا adresse وحده في بزاف ديال les comptes. السيد غا كيشير معلومة غالطه، ولا دارها شي واحد فراه غادي يطيح مشكل كبير. المهم الاصدقاء، صافي موراها الى في حال تما ما طلعتش لكم هاد الكتبة هذه هنا، فغادي تبركوا غير على Redux Pay، تبركوا على l'adresse هكا، وغادي تجيو لهنا، غادي تكتبوا شحال بغيتو تسحب. هنا شنو كنديرو؟ مثلا نديرو شحال بغينا نسحبوا المبلغ كامل، حيتاش نقدر نكون غلطت في l'adresse، نقدر نكون درت شي غلط، شي حاجه، خاص فلوسي ما يمشيوش. فشنو غادي ندير؟ غادي ندير 4 دولار، 4 بزاف الصراحه، ما كرهناش نديرو قل، mais كنظن minimum هي 4 دولار. اذا غادي ندير 4، ما غاديش ندير max. الا درت max راه تولي كلها. انا غادي ندير غير 4 دولار وغادي نجي لتحت، ها هي 4 USDT. غنسحب على هاد l'adresse هذا اللي درنا في الاول، سميناها Redux Pay. فغادي ندير confirmer. هاد الكود هذا، هاد ال security key، فاش فتحنا ال compte فرايس في الفيديو الاول فراه قلت لكم خاصو يبقى عندكم هاد الكود ضروري وما خاصوش يمشي لكم. لهذا السبب غادي ما كيطلبوه. انا déjà داير له save عندي في جوجل فكيبقى، mais راني عارفو، واخا ما يطلعش ليا انا راني عارف هاد الكود شنو هو. فتنديرو هاد الكود ديالنا هنايا. الا نتوما الا ما سيفيتوش في جوجل، PC ولا كيتسطى عليا، فخصكم تكتبوه بيديكم، فبقاو عاقلين عليها الاخوان. غادي نديرو connect وغادي نتسناو واحد شوية. هادشي كيقدر يتعطل بعض المرات على حساب ال connexion ديال الواحد. فا هي صافي success، باللي راه 4 دولار ديالك راه دازت، راه حنا صيفطناها. فدابا تيخصنا نمشيو نشوفو ال compte فين دوزناها. على حساب انا دابا دوزتها لريدوس باي، فخاصني نمشي نشوف الريدوس، خصني نتشيكي واش وصلتني 4 دولار ديالي. ناكتواليزيو ال page ونشوفو واش دازت ولا لا. اذا ولات 7 دولار، donc 4 USDT اللي دوزنا فراه داز بلا حتى شي مشكل. علاش كندوزو غير 4؟ غير باش نتاكدوا بلي l'adresse صحيحه وما كاين حتى شي مشكل. donc دابا غادي نمشيو نكملو ندوزو فلوسنا كاملين. فكما قلت لكم ريدوس باي هي plateforme اللي تقدروا دوزو ليها الكريبتو وتشريو بها اي test بغيتو كما كان. فانا على سبيل المثال نوريكم، فخلصت بها FundedNext، خلصت بها Earn to Trade. فتقدر تخلص بها اي test، تحط فيها فلوس في اي broker. المهم ريدوس باي هي اللي تتهنيكم من ال dotation. وغتلقاو ال lien ديالها في ال description الا بغيتو تفتحوا فيها compte. وغتلقاو الفيديو وانا كنشرح لكم المراحل كيفاش تفتحوا compte، سوا تلقاو في ال description. اذا غادي نرجعوا لرايس، مازال كطلع لينا 358، ما علينا غير ناكتواليزيو ال page. صافي دابا une fois كنتاكدوا باللي الاخر باللي l'adresse صحيحه وفلوس كيدوزو ليها بلا حتى شي مشكل، فتنقدروا ندوزو كلشي. شوفوا شحال يطلع لينا دابا هنايا، طلع 354 ها هي. دابا غادي نديرو max من الاول، غادي نديرو confirmer، نفس الحاجة، غادي نحطو security key، غادي نديرو connect. اذا صافي موراها تولي zéro في ال balance، donc فلوسك صافي راه دازو. كاملين l'adresse اللي صيفطتي. فكتقدر تجي ال withdraw، عفوا، كتقدر تجي لل invoices الثالثه، وهنا كتقدر تشوف les transactions ديالك اللي درتي، وغتلقى هنا باللي هنا تتشوف غير الفلوس اللي جاوك، عفوا، ما كتشوفش الفلوس اللي خرجتي، كتشوف غير الفلوس اللي دخلتي. فتجي لل dashboard، غادي تجي لتحت ها هي transaction، ها هي ناقص 4 دولار اللي درنا، فناقص 350 مازال ما طلعت، خصني ن actualiser ال page. صافي، كنظن سالينا من رايس، فغنحيدوها. غنجيو لريدوس باي، غادي ناكتواليزيو ال page. دابا راها 7 دولار، غناكتواليزيو ونشوفو واش دازت لينا 300. اذا ها هي 357.67 USD. فهنا une fois هنا في ريدوس une fois تدوزو ال USDT، فهنا تيطلع لكم USD، يعني صافي راه دولار ماشي USDT. فهنا تقدروا تشريو به بالبطاقه ديالكم. يعني الا بركت هنا غادي يطلعوا المعلومات ديال البطاقه، هكا تقدروا تشريو به من اي موقع كما كان. ولا فحال تما بغيتو هاد الفلوس تسيريوهم، فخاص تكون عندكم هادي ملي كنجبدو les cartes، خاص تكون عندكم هادي ديال 100 دولار. هادي الا كانت عندكم كتجيكم حتى للدار، كتقدروا تيرو بها الفلوس. وإلا فحال تما بغيتو دوزو هاد الفلوس لل CIH ولا للبنكه ديالكم، فكاين هنا P2P. هنا ما غاديش تطلع ليا من ال PC، كطلع ما خاصني نقلب عليها، mais من التليفون راه كطلع لكم P2P ديال ريدوس باي، كتبيعوا فيها ال solde وكيدوزو لكم فلوسكم للبنكه ديالكم وكتيريوهم. اذا هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، نتمناو تدعمونا ب like و subscribe.